يعطيك العافية. الله يعافيك. bonsoir. bonsoir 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 الجميع. ميلاد مجيد، وان شاء الله عام سعيد ودائما بالتوفيق، وان شاء الله بتضلك بهمتك وبقوتك مثل العادة. شكرا شكرا عزيزي، شكرا. دكتور بيير، بس الكاميرا بدها شوية توطاية نكزة هيك؟ ايه هيك ممتاز، بس عم ترجع تطلع لحالها يمكن. ايه ما في مشكلة، بتتزبط، عنا وقت. زبطت هلا. ايه ممتازة. دكتور بيير، أول شيء شكرا كثير لك، شرف كثير كبير لإلي انك قبلت تطلع معي، والناس ناطرينك على احر من الجمر، ولما عرفوا انك طالع معي الرسائل من امريكا ومن استراليا غير من لبنان، كلهم مبسوطين انك رح تطلع معنا. انا مبسوط انه رح نحكي سوا الليلة. دكتور بيير، عندك كل الامور باذن الله. دكتور بيير، عندك شيء كلمة حابب تقولها قبل ما نبلش بالأسئلة؟ والكاميرا بدها توطاية كمان مرة، sorry عم تعبك. رح أجرب حطها بالعرض تشوف. لا بالعرض ما بتزبط. طيب لأنه حاطين إذا بدك اسند التليفون بشيء بظهره. بس بده شيء سندة. okay. هيك؟ هيك ممتاز. okay.